الموتى انتهت فرصهم في الحياة وقد عاينوا الآخرة، عرفوا ما لهم وما عليهم، أدركوا أنهم كانوا في نعم فهل حفظوها، وفي أوقات فهل أحسنوا العمل فيها، وأي حسرة وأي ندامة هم الآن فيها. كانوا يعيشون بين الورى فأصبحوا تحت الثرى، كانوا في الوجود ثم صاروا إلى اللحود، صاروا رهائن أعمالهم لا يطلقون، وغرباء سفر لا يعودون. معاشر الأحبة، هذه هي حال الدنيا، وهذه حال أهلها، وحال من فارقها